السلام عليكم صحاباتي زوينات المهمات الخواتات، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال وفي احسن الظروف، تكونوا cinq cinq وناشطين وماشطين، ونهار الخايب تكونوا غايبين، والله يبعد عليكم شر الخلق، اللهم امين يا رب العالمين. كما عودتكم دائما قبل ما غادي نبدا معكم هذا الفيديو نصليو على النبي اختي. هاد نبداو باش الله يجعل البركة في هذا النهار او في هذا الفيديو. يلا اختي صلي على النبي معايا، هاد نبداو ان شاء الله سبحانه وتعالى. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام يا حبيبي يا رسول الله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. اليوم البنات غادي نشارك معكم النهير ديالي او الفيديو ديالي من الصباح. يا البنات اختكم راه صبحت حالكه وجدت معكم الفطور، وقلت نشاركوا مع المتتبعين ديالي الزوينين داخل المغرب وخارج المغرب. ايوا هذاك الشيء ما درت يا البنات، جبت الكاميرا وحطيتها قبالتي وكنت نسجل مع خوتي في هذا الصبيح حتى هما باش على الله حتى هما الا كانت شي وحيده عكزانه بحالي كتعكز في هذاك الصبيح تنوض حتى هي تشجع وتوجد الفطير ليها ولوليداتها او للوالدين ديالها، المهم مع العائلة اللي كتعيش معاها. ايوا هذاك الشيء ما درت يا البنات، نط جبت واحد المليويات او رغيفات جبتهم من المجمد. البنات دائما البنات انا كنعجنوا واحد الكمية ديال العجينة وكنديروها واحد المليويات او رغيفات، وكنعجنوها وكنديروها على شكل رغيفات او ملويات، وكنديروا لها واحد نص طيبة وكنديروها في المجمد. البنات كنشد كندير هكا مثلا كل واحد على حسب اللي غادي يقدو على حسب افراد العائلة ديالو. انا كنشد كندير ربعه يا البنات، كنشد كندير واحد البلاستيكات يكونوا جداد ونقيين ما فيهمش الريحة، ماشي يكونوا هذوك اللي كيكونوا هكا فايته مستعملاهم، يكونوا عندك بلاستيكات هكا نقيين باش ما كيديروش الريحة في هذيك في الرغيفات ديالك. ايوا هذاك الشيء ما كندير البنات، كنشد كنفرقهم، كندير ربعه ربعه، كنشد بلاستيكه كنخشي فيها دوك الربعه وكنولي كنضاولها في ثاني بلاستيكه اخرى باش ما كيشموليش هكايا ريحه اللحم. او المهم هذاك الشيء اللي خاشيها في الفريكو باش ما كيشموش الريحة، باش هكايا الا بغيتي تجبديهم كتلقايهم باقين بحال اللي هاد خبزتيهم، بحال هاد عجنتيهم وخبزتيهم بحال اللي باقين جداد ديال البنات، ما كيطرى ليهم حتى شي حاجة. ولكن دائما ديري لهم بلاستيكه وضوب ليهم وديريهم واحد البلاطو وحطيهم هكا مستفين، باش من كتبغي كتشدي هكايا كتجبدي غير الكمية اللي غادا تقدك نتيا وعائلة ديالك. ايوا هذاك الشيء ما درت يا البنات. اليوم اختكم راه صبحت حادقه ورمات هذاك العكز وراها، حيت اختكم في هذاك الصباح انا من هذاك النوع اللي في الصباح ما كيعجبنيش نفيق بكري، ولكن البنات بعد شي خطره كنوض بكري البنات، كنتشجع وكنوض بكري كنوجد الفطير. ولكن الاغلبية انا راه ما كنوجدش الفطور، ما عندي علاش نكذب عليكم، انا راه كنشارك معكم حياتي كيما هي بلا زواق بلا نفاق، كيما هو الفيديو ما كنزيد عليه ما كنقص، غير هذاك الشيء اللي كنديرو في الدار كنحطو لكم، ما كنكلف راسي وكنجيب شي حاجة ونشاركها معكم، ما كما كنقول لكم البنات حياتي كما هي كنحطها لكم، ما كنزيد ما كنقص ما كنتصنع في هذا الفيديو لا حتى شي حاجة. ايوا يا البنات كملت هذوك الرغيفات بالطياب وحطيتهم وطيبت واحد البريدي ديال اتاي مشحر يا البنات، حطيت زويتنات، حطيت زميته، حطيت الزيت البلدية، الخبز ديال الزرع ضروري منها يا البنات، ضروري بالزرع الكامل، وواحد الطريفات كانوا مازال ليا ديال الباكيط، هذاك الشيء اللي درت جبتهم. وهذا هو الفطير ديالنا ديال الصوينيه ديالنا وواحد البريريد. ايوا اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال يا البنات. ايوا هذا هو الفطير ديالنا بالصحة والراحة. اللي كيشوف الفيديو كيفطر كنقول له بصحتكم وراحتكم، والله يعطيكم الصحة وبالصحه فطوركم، او اللي كيشوفني والغدا كنقول ليه بالصحة غداكم او عشاكم. اللي الوقيته اللي كيشوف هذا الفيديو كنقول له بالصحة والراحة، اللهم ديمها نعمه وحفظها على الزوال على الجميع. من بعد ما فطرت البنات وساليت دخلت لهادوك الحويجات قلت نحيدهم هما الاولين، حطيت هذيك الشبكة كنت كنحاولها من لهنا، قلت اليوم غادي نبدا بها هي الاولى. سمحوا لي الصوت ديالي مشى، قلت نحيدها هي الاولى يا البنات. حطيتها هكايا فوق الناموسيه، طويتهم خملتهم رجعتهم. هكايا الماريو خرجت لهاد ال séjour، راه صبحة عندي كلشي مجموع، كلشي بلاصتو، كلشي نقي. بحال هكا الصاله ما كنكونوش قايسينها كنجمعها بحال هكا. ديك البلاصة، ديك الدخيله اللي كندخلوا عليها على الباب، حتى هي كندوز عليها بعد شي خطره الجفاف بالليل، كنصبح الموينات مغسولين هكايا. بعد شي خطره كتجيني الحداكه، كتجيني في الليل يا البنات، راه كنقضي شغلي وكنصبح كلشي نقي. ولكن هاد البلاصة، هاد ال séjour، هاد البلايصه اللي فطرنا بها، راه نجمع الطابله، دخلت الموينات، دخلت هذيك القريعه ديال الماء، كلشي حيدتو، حيدت الطابله، وغادي نفضفض هاد السديدرات وغادي ندوز هكايا غير الشطيطيبه في هاد ال séjour. راه كما كنقول لكم صبحة لي الدار نقية. ايوا اختي الا وصلتي لهنا الله يجازيك بخير، الله يجعلها ميزان حسناتك، الله يسهل عليك. نزلي اختي وخلي واحد البصيمه، واحد التعليق محفز، الله يسهل عليك. راه بالتعاليق ديالكم هما اللي كيخلينا نزيدو القدام. بالتعاليق ديالكم والمشاهدة ديالكم راه هي باش غادا تكبر هاد العائلة. واللي اول مرة يشوف القناة ديالي او الفيديو ديالي كنقول ليه مرحبا به، والف الف الف مرحبا. الدار داركم، البيت بيتكم، مرحبا بكم والف الف مرحبا. ايوا اختي بطبيعة الحال الا عجبك المحتوى ديالي نزلي وخلي واحد الاشتراك، خلي واحد البصيمه، واحد التعليق محفز، الله يجازيك بخير. انا ما كنقصد حتى شي واحد يدخل يشاهد ليا دراع منه او شحال نقول لكم، اللي بغى مرحبا به الف مرحبا، واللي ما بغاش مرحبا به الف مرحبا. الدنيا هانيه والسما صافية. ايوا خوتي وخواتاتي دوشت طيبة، ودابا غادا نرجع الطويبله لبلاصتها وغادي نكمل هكايا بالتشطاب. وكما كنقول لكم راه صبحة ليا الدنيا نقية، كما كنقول لكم شقه على شقه، نقا على نقا ما كيخلي شقه. دائما البنات الا كنتي واقفة دائما تشوفي شي حاجة هكايا مخده طايحة، سيري صايبيها بلاصتها ودوزي الشطيطيبه. شتي شي حاجة مسخه دوزي عليها الشطيطيبه هكايا باش الشغل ديالك ما كيتجمعش عليك وما كيديرش. ملي كتكوني كتقضي الشغل ديالك كتكوني مرتاحة وتيكون الشغل خفيف، ولكن لا صبح لك كلشي مرون، دخلتي الكوزينة كتدخلي ليها كتخلعي بالمواعن. كما وقع لي انا المرة الاخرى، déjà داك الفيديو اللي كنت حاطاه معاكم، صبحت ليا الكوزينة ما فيها ما يتشاف، مضروبة من القنت حتى القنت بالمواعن. وبعد شي خطرات ثاني هكا تصبح لك الصاله مرونة، غتصبح لك هكا ال séjour مرون، كيصبح لك بيت نعس، وضروري بيت نعس او البلاصة اللي كتنعسي فيها كتصبح لك مرونة، ضروري كتكوني جابده داك المنطاط اللي مغطيه بيهم، او كيصبحوا لك هكا الحويجات حداك اللي عندو الولاد الله يحسن العون كيبدل ليهم، كيصبحوا الحويجات البيت عامر بالحويجات، خاصك هاد غطويهم وترجعي البلاصة وتلبسي الوليدات ديالهم المدرسة، الله يحسن العون. ضروري بيت نعس ما كيكون مرون، ولكن الاغلبية المراة الحادقه لاله ومولاتي كتفيق في هذاك الصباح كتبدا بيت نعاس، خاصو هو الاول اللي عنده الوليدات غير وصلي لهذوك الوليدات للمدرسة ودخلي لبيت النعاس وجمعية هو الاول عاد خرجي، حيت الا ما جمعتيش في هذاك الصباح نوضي مثلا عاد نوضي مع 7، نوضي قبل البنات، نوضي مع 6 وبداي بهذاك بيت النعاس حيديه باش تدخلي للكوزينه تكوني محيده عليك، حيت الا دخلتي الكوزينة ما كتخرجيش منها. ايوا اختي هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى من الله يعجبكم. الا وصلتي لهنا يا اختي ديري لنا واحد البصيمه، وهنا اختي كنقول لك بسلامه عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله. يلا بسلامه، نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، راه غير قصير خفيف ظريف، نتمنى من الله يعجبكم. يلا bye bye.